الكل تسأل على موعد مباراة العراق الشباب مع منتخب الأوروغواي. التوقيت اليوم العراق يلعب الساعة 12 منتصف الليل، يعني ايش تعتبر؟ تعتبر يوم 23، يعني تعتبر بداية الثلاثاء. حسب توقعاتي راح تنزل تشكيلة المنتخب العراق: حسين حسن في حراسة المرمى، وقلبي الدفاع كاظم رعد وادم طالب، ظهير يمين راح يلعب علاء فاضل، وظهير يسار سجاد محمد المهدي، اثنين ارتكاز راح يلعب الكسندر وراها الكابتن عبد الرزاق قاسم، راح يلعب جناح يمين علي جاسم وجناح يسار اللاعب يوسف الامين، صانع العاب راح يلعب حيدر عبد الكريم لاعب شباب الزوراء، والمهاجم اعتقد راح يلعب اليوم محمد جميل واحتمال يباشر محمد عماد. راح تكون مباراة صعبة خصوصا على هجوم منتخبنا. منتخب الاورجواي منتخب صعب. منتخب الاورجواي يمتلك قلبي دفاع، لاعب فالنسيا الاسباني ولاعب في جنوة الايطالي، لاعبين محترفين على مستوى عالي. ان شاء الله يفوز منتخب.